فاش تنقولوا فصل الخريف يعني وقت الامراض الموسميه، خصوصا الجو متقلب بدون امطار. الله يرحمنا. وغنهضر بالخصوص على مرض الانفلونزا السنوي المعدي اللي كيتنقل من شخص لاخر عن طريق العدوى. العلاج والوقايه من هذا المرض كلشي في لا فيديو على بركه الله. تسمع ما ينفعك. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. العديد من الناس تصابوا بمرض الانفلونزا H1N1 تيب A بسبب عدة عوامل يومية بين الأشخاص، وكتنتشر العدوى بسرعة وكتختلف الشدة ديالها من شخص لآخر حسب المناعة ديال كل واحد. وكاين الأعراض الأولية اللي كتبان على المريض، وفي هذه الحالة خاص الاستشارة الفورية ديال الطبيب. اجي ونكتشفوا شنو هما هاد الاعراض. قبل ما نهضروا على الاعراض غادي نشوفوا اسباب انتقال العدوى من شخص لاخر. الانتقال كيكون عبر الاسطح، بمعنى الفيروسات كتكون لاصقه في مقابض الابواب، على الطاولات الى غير ذلك. بمجرد الانسان ما كيقيس دوك الاسطح وتيحك مثلا وجهه ولا نيفو، راه العدوى كتنتقل ليه. ايضا الانتقال عبر الرداد، بمعنى عن طريق استنشاق الرداد المتطاير من الشخص المصاب. ملي كيكحب ولا كيعطس داك الرداد كنستنشقو انايا اوتوماتيكمون، راه العدوى كتنتقل ليك. ودابا غندوزو الاعراض الشائعه، من بينهم ارتفاع درجه الحراره المفاجئ وقشعريره. كاين السعال، وفي الاغلبيه الاحيان الكحه كتكون ناشفه. وايضا التهاب الحلق واللوزتين. وايضا الام في الجسم والعضلات. وتيكون حتى صداع شديد في الراس، الاغلبيه كتكون عندهم الشقيقه، ارهاق وتعب وحتى ضيق التنفس، سيلان او انسداد الانف، كل واحد وكيجاه المرض. واخر حاجه كيكون الاسهال الشديد والقيء، يعني اي حاجه تكالت كتردها. حتى لهنا فهمنا. السؤال المطروح هو شنو هو العلاج لا قدر الله تصابيت بهذا المرض. اولا غنقول لك ضروري ما تعطي الراحه الكامله والنوم الكافي باش تسترجع الصحه ديالك. شرب كميات وفيره من السوائل باش تجنب الجفاف ديال الجسم، خصوصا عصير الليمون. غادي ناخذ بعض الادويه لتخفيض الحراره والدواء ديال صداع الراس والام الجسم. ومن هذا الشيء كامل ضروري من استشاره الطبيب، هو اللي غادي يدير لك التيست وغادي يعرف نوع المرض بالضبط، وغادي يعطيك العلاج اللي غادي يواتيك. والوقايه خير من العلاج كما تيقولوا. لهذا النظافة الشخصية، حاول تغسل يديك بانتظام وتستعمل المعقم. تجنب الاتصال المباشر مع الأشخاص اللي انت عارفهم بأنهم مرض. استخدام منديل عند العطس أو السعال وتخلص منه في الحين. تنظف الأسطح بشكل منتظم وتبتعد من الأماكن المزدحمة. ومن الأحسن ارتداء الكمامة اللي ما كيبغيها حتى واحد. من بعد ما هضرنا على الوقايه غنبارطاجي معكم العلاج اللي عطى الطبيب لبنتي وتشافت من هذا المرض الحمد لله. ولكن هذا لا يعني انه نفس الادويه غادي يستعملهم اي واحد كيعاني من هذا المرض. لهذا استشر مع الطبيب الخاص ديالك، هو اللي غادي يشخص لك الحده ديال المرض ديالك وغادي يعطيك التريتمون المناسب ليك. تبارك الله عليكم. نهاية الفيديو كنتمنى منكم الدعم والاشتراك وتبارطاجيو لا فيديو.
بارك الله عليكم. باي باي.